انا بشوف واحد ماسك صليب واقف قدام سري بالليل. شعور مخيف جدا، بيخلي قلبي يرتجف جوه صدري وانفاسك تتسارع وشعر جسمك كله يقف. بتحس بكهربا بتجري على جلدك اللي بيصاب بالشلل وقتها. وللأسف دي بقت حياتي، عبارة عن جحيم مقيم بعد ما وقعت في أصعب موقف ممكن تقع فيه بنت. لسه ما كملتش 20 سنة وعرفت وقتها ان في مشاعر الألم والخوف والرعب ما يقدروش يوصفوها. ومن هنا كانت حكايتي، بنت حساسة زيادة عن اللزوم. أقل موقف ممكن يأثر فيها وياكل من مشاعرها ويخليها تبكي لساعات طويلة، شايفة الدنيا قاسية جدا وإنها جت في المكان الغلط، أضعف من إنها تتعامل مع العالم والناس دول. رحت زرت دكاترة نفسيين كتير قوي، بس دايما كان جوايا حاجز تجاه الناس، مش قادرة أشوف منهم غير الشر والكره والحقد والغل. أقل كلمة كانت بتأثر فيها زي الخنجر اللي ممكن يقطع في جسمك، والناس كانت بتبدع في إنها ترمي كلام قاسي جدا، بل كانوا بيستغلوا صمتي وهدوءي عشان يضايقوني. وصلت لمرحلة إني بقيت ما بتكلمش غير كام كلمة كل يوم، مريضة نفسها تموت وتمشي من العالم كله. في اليوم ده رجعت متأخرة من الكلية بسبب زحمة المواصلات، أو بسبب إني ما كنتش عارفة أحارب وسط الناس عشان ألحق كرسي في العربية، واتأخرت عن ميعادي يجي ساعتين. وقابلني والدي يومها بالزعيق وكلام كان قاسي جدا. استحملت دقايق من الكلام الجارح لحد ما في النهاية هربت لمملكتي اللي دايما كانت بتحتويني مهما كانت حالتي، سطح البيت بتاعنا. وبما اننا في الارياف، فمن بعد المغرب المكان كله بيبقى ساكت كأنك في ارض الاموات. وكان ده ملاذي الاول والاخير. عملت زي خيمة صغيرة مفتوحة وبقيت اقعد فيها بالساعات، اذاكر واتأمل الصمت والهدوء، حتى ان كنت بكلم نفسي. وجريت على السطح وقعدت في الخيمة والحزن كان بياكل في قلبي. كانت كل كلمة قالها لي ابويا محفورة جوايا وعمالة تتعاد في ذهني مرة واتنين وعشرة، وبدون وعي مني. ووسط الهدوء والضلمة الكبيرة دي قعدت عيطت كتير قوي وانا ببص للنجوم السما، واشتكت لها من قسوة العالم اللي انا عايشة فيه ده. وفضلت اعيط والدموع تنزل من عيني وانا شاردة وببص للسما. بس اللي حصل كان مخيف. فجأة لمحت زي طائر ضخم عدى من قدام عينيا بسرعة البرق، جسمه كله اتنفض وقلبي دق بسرعة. انا واثقة من اللي انا شفته ده. فضلت ابص يمين وشمال، ما شفتش اي حاجة غير فراغ. وده لان بيتنا كان اعلى بيت في المنطقة، غير ان المكان كان ضلمة قوي، مفيش غير ضوء النجوم الضعيف. فضل قلبي يدق وانا خايفة، بس بعد دقايق هديت كتير. بس الموضوع اتكرر من تاني. في لمح البصر عدت حاجة في الفراغ، حاجة ضخمة جدا كأنه نسر بجناحات كبيرة قوي. وقتها حسيت بجسمي بيتقل ورجليا منملة جدا، مش قادرة حتى اقف مكاني. مفيش لحظات وشفت طائر ضخم جدا بيقف على سور السطح وبيبصلي. انكمشت مكاني في زوايا السطح وانا مبرقة ناحيته، وجسمي عمال يتنفض من الرعب. كان شبه النسر بس كبير قوي، وكان فارد جناحاته وهو واقف على السور. كانت جناحاته ضخمة وكأنها بحجم السطح. ولما ركزت في وشه شفت وش بشري مش وش طائر، لونه كان أبيض بلون التلج، وكان مبتسم وهو بيبصلي. الموقف كان مفزع، كنت مشلولة مكاني مش قادرة اخد نفسي حتى. نط على أرض السطح ومشى ناحيتي في هدوء. عيني وقتها ظهرت لي، استحالة تكون عين طائر، دي كانت عين إنسان. وشه نفسه كان شبه وش القرد. فضل يقرب ويقرب وانا عايزة حتى صرخ بس مش قادرة. وشفته بيحاوط جسمي بجناحاته. وقتها بس وقعت في غيبوبة من كمية الرعب اللي كنت حاسة بيه. فقت من نومي على نور الشمس اللي كان صعب قوي. قمت لقيت نفسي مكاني على السطح،
كنت حاسة بصداع غريب وإرهاق في جسمي كله. نزلت بسرعة بعد ما افتكرت الموقف اللي شفته امبارح. حاولت أوهم نفسي إنه كان مجرد حلم، ونزلت ورحت على الكلية. بس بسبب الصداع ما قدرتش أكمل اليوم ورجعت بدري، ومن شدة الإرهاق دخلت عشان أنام. وفي نومي شفت نفسي واقفة في أرض واسعة جدا، وكانت كلها من الجليد ولونها أبيض. فضلت أدور حوالين نفسي وأنا متعجبة من وجودي في المكان ده، وفجأة ظهر نفس الطائر. بس وقتها ما كنتش خايفة بقدر ما كنت متعجبة وعايزة أفهم ده إيه. لقيته قرب مني وفرد جناحاته عشان أطلع عليها، وفعلا عملت اللي طلبه مني وكل اللي قاله. وقال لي: أنا الحارس، تسمحي لي أدخل حياتك؟ وبابتسامة واسعة هزيت راسي ووافقت. صحيت من نومي حاسة إني مبسوطة جدا، كأني كنت في مملكة في عالم تاني. وقتها كانت الساعة 12 بالليل. قمت شربت وقعدت شوية، وبدأ النوم يهاجمني. دخلت اوضتي وحاولت انام، بس بعد شوية صحيت على صوت غريب جنب سريري. الصوت كان عامل زي الترانيم، وكانت في حرارة غريبة جدا في الأوضة. فتحت عينيا وبصيت قدام السرير، وشهقت شهقة موت. عينيا برقت وجسمي كله اتشل. شفت واحد لابس اسود في اسود وماسك صليب مشتعل في ايده وبيلف حوالين سرير، ومن جسمه كانت في حرارة وكأنها طالعة من فرن مولع. كنت بتشنج وبشهق بصوت خشن وبتحرك زي المعاقين بعشوائية شديدة، وهو كان مستمر في انه يلف حوالين سرير. حاولت اردد اي حاجة من القرآن، ما قدرتش اهمس بحرف واحد، وبقيت اراقبه بعينيا وبس. وفي النهاية قرب مني وحط سن الصليب على دراعي، وحسيت بنار بتاكل في جسمي كله. حفر صليب على ايدي، ووقتها بس قدرت اصرخ بأعلى صوت. أمي جتلي واترميت في حضنها، وفضلت اصرخ واتنفض بين ايديها. ابويا جه بعدها وهو مش فاهم حاجة. وفي النهاية قلت لهم اني شفت كابوس، ولقيت نفسي بخبي ايدي اللي كان محفور عليها الصليب. تاني يوم كنت مرهقة جدا، وجسمي كله كان بيوجعني كأني عجزت 20 سنة. ما قدرتش اروح الكلية بتاعتي خالص، وفضلت يومها في السرير من التعب. شوية انام وشوية اشوف كوابيس مخيفة وشوية اصحى، وفضلت كده كتير لحد ما جه الليل. بس بالليل كان عندي ميعاد مع الرعب. بعد منتصف الليل ظهر نفس الكيان الاسود، وهو شايل نفس الصليب، وفضل يدور حوالين سرير. جسمي مبقاش قادر يتحمل موقف جديد من الرعب ده. القشعريرة اللي بتمسك جسمي، وقلبي اللي بيبقى عايز يخرج من مكانه من الرعب. شكله كان مخيف، وصوت الترانيم كان بيخلي جسمي يتنفض. مرة واتنين وعشرة، وشفته من تاني بيقرب مني. وقتها صرخت من تاني بأعلى صوتي. صرخة رهيبة خلت أبويا وأمي يجوا من تاني. فضلت أبكي وأتنفض بين إيديهم، وأنا خايفة حتى أبص عشان مش عايزة أشوفه. وقرر والدي ياخدني الشيخ بعد ما اتصدم بشكل الصليب على ايدي. وفعلا تاني يوم خدني ورحنا لشيخ معالج. واول ما عينيا وقعت عليه شفت كائن شكله غريب، كأني شفت سحلية على شكل بني ادم. حسيت برعب وقتها، وبدون وعي مني شفت حجر ضخم. مسكته وحاولت اضرب بيه الكائن المخيف ده، بس والدي مسكني بالعافية، وحسيت بضربة عنيفة بتنزل على دماغي. الحجر وقع من ايدي، ولقيت دموعي بتنزل بغزارة من عينيا. بعدها لقيت نفسي قدام راجل عجوز عنده دقن بيضة ومبتسم. ما بقتش فاهمة انا شفته بالشكل المخيف ده ازاي، وليه كنت هضربه بالحجر كمان. بصلي الشيخ بكل هدوء وقال لي: ازيك يا رحاب؟ رديت عليه ودموعي بتنزل، مش كويسة خالص. طب ممكن تحكيلي عن حياتك شوية؟ قالها وبص في عينيا بصة قوية قوي. بصته ليا خلت شعوري يتولد جوايا ان عايز احكي كل حاجة في حياتي. حكيت له عن كل الظلم اللي تعرضت له في حياتي، وان ما بعرفش اتعامل مع الناس وخبثهم وصفاتهم الوحشة، وان دايما الكلام بيأثر فيا وما بعرفش اتعامل او ارد على حد.
ابتسم بعدها ابتسامة مريحة جدا وقال لي: يا بنتي، ربنا حرم الظلم، ومن أشد أنواع الظلم هو ظلم النفس، وانت كده بتظلمي نفسك. لازم تتعلمي توازني بين انك ما تظلميش الناس وفي نفس الوقت ما تظلميش نفسك او تسمعي لحد انه يظلمك. لازم تعرفي ان ربنا خالق كل حاجة بمقدار. خلقك قلبك ابيض عشان يجازيكي خير، وفي نفس الوقت خلقلك عقل بيفكر، وما ينفعش نستسلم للحياة وصعوباتها بالبساطة دي. كلامه كان مريح جدا. انا ليه بظلم نفسي وبسمح للناس تظلمني طالما ما بظلمش حد؟ حكيت له عن اللي حصل لي من يوم ما شفت الطائر ده والراجل اللي بشوفه ماسك الصليب. بصلي وقال لي: ده من هؤلاء الجن اللي صادف وجوده وقت بكائك، فقرر انه يقرب منك وللأسف حصلك مس. والصليب ما هو نصراني يا بنتي. الجن زينا، منهم المسلم والنصراني واللي ملوش دين كمان. وهتعالجني منه؟ العلاج سهل، بس بدايته في ايدك انتي. ازاي؟ لازم تتيقني ان ربنا خلقك عشان تتحكمي في حياتك. حتى لو شيطان حاول يخترق حياتك ما ينفعش تستسلمي ليه بالبساطة دي، ولازم يكون ظنك في ربنا كبير. بلاش الضعف والانهزامية دي للحياة. الضعف اللي خلاه يضحك عليك ويقولك انه حارس وانت توافقي انه يدخل حياتك، ولازم زي ما دخلتي حياتك تطرديه منها. ويمكن ده كان اكبر درس قاسي اتعلمته، اقوى من 1000 جلسة عند طبيب نفسي. انا ليه ضعيفة كده وانهزامية؟ انا ليه بظلم نفسي وما بحطش حدود في حياتي؟ وبدأت اعنف جلسة علاج في حياتي. قرأ عليا الرقي، وبدأت ادوخ واشوف نفسي في نفس الارض البيضاء. كان هناك بيحاول يتودد مني ويخليني اتمسك بيه لانه هيحميني ويساعدني في حياتي. بس انا كنت قررت واستحالة استنى الدعم من حد غير ربنا، وحاولت اقاومه بكل قوتي، والشيخ قدر انه يتعامل معاه وعالجني. ويمكن التجربة دي علمتني كتير قوي. بقت مقاومتي للحياة اكبر، وبقيت عارف ارد على الناس واخد حقوقي مع مراعاة ان مظلمش ولا اخد حاجة مش من حقي. يمكن كانت تجربة صعبة جدا، بس علمتنا حاجات كتير، اهمها ان نعرف اعيش. وكانت دي نهاية حكايتنا. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.